لا يكفي. لا إله إلا الله. طفي أبو عبيد طفي. طفي عمي طفي. الله يرضى عليك طفي. هاي طفيته أبو عبيد وسطه. والله ما بعرف. ماشي ولا وفيت نزعته خربت الدنيا. الله يوفقك له. أبو حميد. أبو حميد. لك سامعك شو فيك؟ العمي قل لك زبطه منيح. ايه قل له ما بيزبط اكتر منك. ابو عبيد قل له خليه ينزل بكره بنجيب جهاز جديد يا اخي. عم تسمع؟ لك سمعت هو قبل ما اسمعك نازل. انزل. ابو عبيد تعال خلصني. ولك يا رجل معقول؟ معقول انت؟ جيب معك شي صانع مثل عالم الخلق. ليه توكل ابو حميد بهالشغلة؟ ولا بدك توفر قرشين يا بخيل؟ مو هيك القصة. والله مو هيك. أنا بخيل بس هو دعش حاله وقال لي إنه بيفهم بالستلايت وبيفهم بالدشات. قلت له طلع قام خربوا. ماشي الله يسترك. طلع طلع ظبي طلع. الله يوفقك. طلع طولتك. تعيب حالك ولا تتعب لسانك. لا إله إلا الله. فعالج لا تعالج. يعني ما فيني دش قدامي لضبط الدش. لك يا حبيبي شو عملت؟ خربت الدنيا ابو حميد. معقول يا خي؟ ما خربت شيء. ابو عبيد قال لي حط لنا الدش لنزبط محطه هيك بتخاف الله. وين هي اللي بتخاف الله بالله؟ ما لا ما لا اقول لك شو صار معي. انا بالاول يعني زبطت الدش ودرته على ميله اليمين. عم طلعنا اليمين المتطرف. قمنا درنا الدش على ميله اليسار. عم طلعوا لنا هول الزيوت الملونه برداني وما بعرف شو هذا. امنا زحنا الدش على ميلة الغرب. يا حبيبي فتأت علينا كل شي فيه حملات غربية. ولك يا ابو حميد يا حبيبي ديروا على الشرق. ما نحن شرقيين يا اخي. درنا على ميلة الشرق. طلعنا رأس شرقي وهز يا وز. لا حول ولا قوة الا بالله. نحن ناقصنا هز. يعني هني بهزوا لمجلس الامن ومجلس الامن بهزلنا العصا والجميع بهزوا براسهم وكل واحد بيقبض ثمن هزة البدن يا أبو السعد. المهم آخر شي لوين وجهته؟ برمت الدش على السما لأنه غير ربك ما بيعرف شو عم بيصير فينا بهالأيام يا أبو السعد. يا رب يا رب دخيلك اكشوف الحقيقة قبل ما يقتلوها وتوصلك مستشهدي يا أرحم الراحمين. يا رب دخيلك. حاجة تدعي حاجة بكرة بقول لك ما بيكفي. يا حبيبي يا بتعبي. لا يكفي حتى اتخلى عن نصفي. لا يكفي وسأقطع جسدي نصف عيني وسأمنع نصفي عن نصفي. هل يكفي هذا؟ لا يكفي وسأمنع حزني ودموعي ودماء شعوبي من الصرف. وحواسي الخمسة أحبسها بضمير مستتر مخفي. هل يكفي هذا؟ لا يكفي سأصادر ذاكرة القهر أجعلها تاريخا منفي. وسأشكر من صادر أرضي. أشكركم لن أرمش طرفي. هل يكفي هذا؟ يا روحي لا يكفي. يا عيني لا يكفي. يا خيي لا يكفي. يا مستر لا يكفي.